الغاز بقى؟ في ايه؟ ما تقولي على طول. بقول لكم ايه، انا لازم امشي. امجد مطلع زراجينه عليا وانا مش فاهمه في ايه. تمشي ده ايه؟ يطلع زرابينه عليكي تتجاهليه تماما، وبعدين اقعدي لحد ما نشوف حل. هعمل انا بقى ايه لحد ما قرايب بوسينة يمشوا؟ هو مفيش حل غير ان انا اقعد عند واحده فيكو.